ليه كل ما بنكبر بنضحك أقل؟ ليه الطفل ممكن يضحك أكتر من 300 مرة في اليوم؟ وإحنا الكبار ممكن نعدي يوم كامل من غير ما نبتسم حتى. إيه اللي بيحصل؟ الموضوع مش إن الضحك بيختفي، الموضوع إن دماغنا بيتعود. زي ما بتتعود على صوت المروحة وما بقاش ليه تأثير، دماغك بيتعود على المواقف فتبان عادية. الطفل كل حاجة بالنسبة له جديدة، واحد اتكعبل يضحك، حد يخبي وشه وبعدين يقول له بخ يضحك. لكن مع الوقت المخ بيبدأ يشتغل بطريقة تانية. أنا شفت ده قبل كده. وهنا بيبدأ الضحك يقل تدريجيا. عشان كده طفل 10 سنين مش زي طفل 5 سنين، والمراهق بيضحك على هزار مختلف تماما، والشاب بيضحك على مواقف حياته اليومية. كل مرحلة ليها نسخة مختلفة من الضحك. لكن المشكلة الحقيقية مش في السن، المشكلة إننا بقينا نحتاج حاجة أقوى عشان نتفاجئ، لحد ما نوصل لمرحلة إننا نحس إن مفيش جديد. وساعتها الإحساس ده بيبدأ يكبر جواك، وتلاقي نفسك بتقول أنا زهقت من الدنيا. بس هنا لازم نفهم حاجة مهمة. الزهق مش معناه إن الدنيا اتغيرت، هو معناه إنك فقدت إحساسك بالحاجات الصغيرة. لما تبطل تنبهر بالحاجات البسيطة، كل حاجة تبدأ تبان مكررة ومملة. واللي بيزود ده أكتر دلوقتي هو السوشيال ميديا. انت بتشوف في يوم واحد محتوى أكتر من اللي ناس زمان كانت بتشوفه في سنين، فدماغك بيتعود بسرعة، والمفاجأة بتختفي أسرع، فتوصل بدري للإحساس ده: أنا شفت كل حاجة. بس الحقيقة الدنيا لسه مليانة حاجات جديدة، انت بس بقيت أقل قابلية إنك تتفاجئ. فالسؤال بقى، هل إحنا بنفقد الضحك لما بنكبر، ولا بنفقد القدرة على الانبهار بالحاجات الصغيرة؟ اكتب في التعليقات إيه آخر حاجة ضحكتك من قلبك؟ ولو عندك سؤال محيرك سيبه، ويمكن نعمل عنه حلقة فيه جت في بالك. وما تنساش تشترك في القناة وتدوس لايك وشير، واكتبوا لنا في التعليقات أي حاجة محيراكم وهنعمل عليها فيديو مخصوص.